Donc الحاجيات تبدلات والعرض ديال الما قلال، وهذا هو اوج المشكل، تغير المناخ، التساقطات قلالت بزاف. لهذا اليوم حنا امام وضعية صعبة صعبة للغايه. ملي كنجيو في اوائل السنه، أي في شهر يناير، وكنقولوا كاين خطر ديال انقطاع تزود المدن بالماء، هذا في حد ذاته راه كيعطيك فين وصلت الحاله. الحالة اليوم في واحد نقولوا ازمة خانقه. كنت سمعت في واحد الحوار كنت درتيه انه فقط 10% د الماء اللي كاين في المغرب هو الماء صالح للشرب، 90% هي ديال الزراعه. واش هادشي كيعني انه المشكل او